تروح مرحبتين، ماشي؟ يلا. اسحب اي كارت، طبعا خلينا نشوفه. شوف انت احفظه، وري الكاميرا. فرجي الكارت اللي اخترتيه. الكارت اللي اخترتيه. okay. تمام. يلا. حطي الكارت هون. okay. رح اعطيه. ماشي؟ حطه بأي مكان بعد شوي. كمان رح حربت الكروت هيك بهالطريقة. رح حربت الكروت كمان بهالطريقة. يعني شلون؟ طريقة تقليدية. بس خربت الكروت بطريقة مختلفة. كمان وشك على اليسار. تمام تمام تمام. هلا الكروت رح خربطهم بطريقة هيك مختلفة. أيوة. اني رح اخذ الكروت وش لفوق، وش لتحت، وش لفوق. حلو. رح اخذ كروت وش لفوق، كروت وش لتحت، كروت وش لفوق، كروت وش لتحت. كلهم هيك رح خربطهم، كروت وش لفوق، كروت وش لتحت. كلهم رح يتخربطوا. هلا كيف؟ okay. هلا رح خربطهم وش لفوق وش لتحت. هلا بامكانكم تشوفوا الكروت اني صار في وش لفوق وصار في وش لتحت. okay، وفي وش لتحت، في وش لفوق. okay؟ في حتى يعني كلها الكروت بامكانكم تشوفوا حتى في ظهر لظهر. فهمت علي كيف؟ يعني كلها مخربطين صار. بامكانك تشوف صار عندي كروت وش لفوق، كروت وش لتحت، ايوه كروت وش لتحت، كمان كروت وش لفوق. صح. في كروت ظهر لظهر، يعني كلياتهم مخربطة. انا اذا حركت حطيت الكروت، بس عملت هالحركة هي، بامكانك تشوف شو صار. ان الكروت كلياتهم يصيروا وشهم لفوق ما عدا كارت واحد بس. Asıl amına Hadi bak, kart. o kadar karıştırdı aslı çıkarttı gördün mü? Oo. Aa, معقول. Mükemmel. تمام. هلا احرك هيك ايدي، شفتي شو صار؟ ما انتبهتي ان الكروت كلياتهم صاروا وش لفوق الا كلهم كارت واحد. ما عدا كارت واحد بس من بين كل الكروت. هو الكارت اللي كان هذا احنا الكارت. سحبناه. صوتوا له رقم، صوتوا له رقم قديش؟ مشي الحال. الله الرحمن الرحيم.